السلام عليكم المتتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في اتم الصحة والعافيه. خوتي خواتاتي، الفيديو ديال اليوم غادي نهضر فيه على الحمل ديال لبنى السريعه، مرات السداري بوكريشه، وهذا الشيء بالدليل. المهم، كما شفتوا ان السداري بوكريشه دا الزوجة ديالو، دا لبنى للطبيبه وقالت لهم تحاليل، ما غتدخل تشوفها الطبيبة حتى تجيب ليها التحاليل. المهم، التحاليل اصلا كيتعطاو في البداية ديال الحمل. هي دابا يمكن عندها شي 5 شهور ولا 6 شهور. كيفاش هاد السيدة هذه حامله واول مرة كتولد وفي السن، يعني كبيرة في السن، وغتبقى ما غديرش التحاليل حتى دير 6 شهور؟ وكيفاش هاد الطبيبة غادا تقول لها سيري حتى تجيبي التحاليل عاد باش غادي نشوفك؟ ما يمكنش. الطبيبة حتى كتشوف المراة الحاملة بعدا، تشوف الجنين كيف داير وتقلبها ودير لها تلفازه وتشوف الوضعية ديال الجنين كيف داير في كرش مو، عاد باش كتقول لها هاد التحاليل ضروري ما تجيبيهم ليا في ال contrôle. هادشي راه حنا كاع دوزنا هاد المراحل وكاع حملنا وولدنا، وهاد المراحل كاع النساء اللي سبق ليهم ولدوا مروا من هاد التجربة هادي. ما يمكنش الطبيبة غتقول سيري تجيبي لي التحاليل عاد باش نشوفك. واش هي في المخزن؟ مشات دوزات في السبيطار الحومه او مشات السبيطار ديال المخزن؟ راه الطبيب ديال الفلوس حتى كيشوف المريض، حتى كيشوف بعدا المراة الحاملة عاد باش كيخرج لها التحاليل وتيقول لها في ال contrôle جيبيهم معاك، لان ضروري ما غدير contrôle، غيقول لها في ال contrôle جيبي لي معاك التحاليل نشوفهم. لا، هي قالت لك للاسف ما دخلنا غير على الكاتبة صافي، وقالت لي حتى تجيبي جبتي التحاليل. قلت لها لا، ما درتش التحاليل. قالت لها وسيري حتى تجيبي التحاليل عادي يمكن الطبيبة تشوفك. هذا الدليل الاول. غنعطيكم الدليل الثاني. الدليل الثاني، قالت لك غادا تمشي دير التحاليل، مشات laboratoire باش دير التحاليل. علاش ما صوراتش داخل ال labo؟ في laboratoire تصور انها حيت هما كيشاركوا مع المتتبعين كل شيء، تبين السمية كاع ديال ال laboratoire وتبين التحليله ديالاش باش الناس يشوفوا هذوك التحاليل اللي دارت ديالاش، ماشي حتى تخرج وتقول لك حقا راني درت تحليله وهاد الدليل. هي ورات ديك الفاصمه ديال زعما ديال التحاليل. اش هاد الكذوب وهاد الخزعبلات؟ واش كتستحمروا المتتبعين ولا شنو؟ وال live ديال البارح خارج تقول فيه انا من حقي ما نقولش كل شيء. علاش من حقك ما تقولش كل شيء؟ واش انت شاركتي المتتبعين كل شيء؟ حياتك كاملة شاركتي، وشاركتي الخيب عاد باش هادشي اللي زوين اللي لبنى كتمنى انها تولد ما غتشاركوش نتوما داكشي الخايب وشاركتوه. واش الاغتصاب ديال بنتك وتشارك، وعاد دابا ما بغيش تشارك الفضائح، والفضائح مع المراة ديالك، مع سعاد، والعرس ولوطيل وداكشي اللي ما كي خاص الناس كاع ما يصوروه ويلوحوه، نتوما صورتوه وحطيتوه في القناة ديالكم. عاد هاد الحمل اللي نتوما اللي حيت مكشوف معروف انه كذوب ما بغيتوش، وليتي عاد كتردد وكتقول انا من حقي ما نشاركش المتتبعين ديالي كل شيء الحمل، لان وحده عيطت لك في ال live قالت لكم علاش ما تبقاوش تهضروا على الحمل. هذه غير شي وحده منكم عيطت وقالت هذه الكلمة هذه، من نتوما تشدوها باش ان من حقكم انكم ما تشاركوش المتتبعين. والبارح تفرجتي السداري بوكريشه وعطيتي يعني بحال غتقول سينيتي على ان لبنى ما حاملاش. انا غنقولها للمتتبعين، ربما يكون هذه النقطة ما انتبهوش ليها. قال لك حقا ما حقا هاد يومين هادي مع هاد المشاكل ومع القناة اللي مشات ليهم، راه لبنى مشات عند طبيبه وحده اخرى من غير هذيك اللي ما بغاش تشوفها، قالت لها تجيبي التحاليل. مشات عند طبيبه اخرى وبغاو يصوروا، ولكن اللي قال لك صورت ليهم في الظلمة. ما مشات دير سكانير، مشات تصور في الظلمه. انا كنعرف غير السكانير اللي ديك الحفرة اللي كيتخشاو فيها هي اللي كيديروا في الظلمه. اما راها l'écho راه كتكون l'échographie راه كتكون باينه، يعني الضو شاعل. بالعكس، راك المراة الحاملة كي خصها تشوف الطبيبة كتكون فرحانة حتى هي مع المراة الحاملة، وكتبدا كتقول لها شوفي انت ال bébé ديالك، كيما صورت وصال. ياك وصال يلا غير يلا طاح في كرشها ومشات وصورات، وكي كيقول لها، كتقول الطبيب ولا ما نعرف الطبيبة تيصور لها تيقول لها انت القليب ديالو ها هو فين موجود، ها فين كاين. انت لا، درتي الظلمة كاع، ظلمتيها ظلمتيها باش ما تقولي ما صورتش، ما عندي ما غنزل نوري المتتبعين، حيت ما كاين والو. الحقه ما عجبتناش هذيك الطبيبة ومشينا عندها وعندها شي تفكير. ايوا كما قلت لكم اخوتي، ان قالت لكم الطبيبة كتبغي تصور في الظلمه، هذه كذبه باينه. خلاتها انا جات عتابو هاي هاي هاي، وهذه كذبه باينه، وراه هي هذه ديال لبنى مع السداري بوكريشه. وحاجه اخرى تاني، قالت لك التحاليل ما مشيناش نجيبوهم. دابا راه شي بدات كتسول في السداري بوكريشه فوقاش درنا التحاليل، فوقاش درنا التحاليل السيمو، شي 3 ايام هادي ولا 4 ايام، ونساو حتى النهار، حيت ما كاينش لا اصلا لا تحاليل لا والو، ما دايرة لا تحاليل. فوقاش؟ هو تيقول لها ايه شي 3 ايام هادي، ايه شي 4 ايام هادي. حيت علاش؟ حيت ما كاين لا تحاليل لا والو، ما داروا لا تحاليل لا والو، ما بقاوش عاقلين حتى على النهار اللي كتبوا فيه. النهار اللي كتبوا فيه نساو. قال لك خلي الكذاب حتى ينسى وسولو. راه هي هادشي اللي وقع دابا للبنى وسداري بوكريشه، السريعة السريعة وسداري بوكريشه، هادشي اللي وقع لهم، نساو فوقاش داروا التحاليل. عندنا غير كذبه. واش كاين شي وحده دير التحاليل وما تمشيش تجري تشوف مورا هذيك التحاليل اشنو عندها؟ راه ما يمكنش. التحاليل راه داروا في الصباح بعدا المراة الحاملة، في العشية تيخرجوا، او الا كاع اقتضى الحال في الصباح درتهم في الصباح، لا غدا الصباح الاخر يعني غادي يخرجوا التحاليل. هي نساتهم ومشيتي على الطبيبة الثانية وما غاديش تنتظري التحاليل يخرجوا لك كاع. نديروا مثلا ما بغيتيش ترجعي عند الطبيبة ديالك اللي ما بغاتش تشوفك، ما دمتي درتي التحاليل هزي داك التحاليل في يدك وديهم مع الطبيبة الاخرى اللي درتي عندها l'écho، اللي دارت l'écho في الظلمة هذيك، ديهم تشوفهم، او لا في الظلمة ما غيتقراوش. بركة من الكذوب، هادو كذابين، هادو رباعه ديال النصابو ديال الكذابه، هادو رباعه الشلاهبيه. راه ال live اللي دار البارحة واحد ال live راه الشوهه الشوهه. عرفتوا المتتبعين داخلين عرفتي باركين عليه بالسبان والمعيور. بعدا في المداخلات كي كيديروا المداخلة كيعطيوه، في التعاليق ما كاين غير السبان والمعيور فيه. يعني صافي غير هز قلوعك وسير سير بحالك، راه تفضحتي، راه ما كاين لا حمل ولا حتى شي حاجه. وهذيك القضية ديال ان يسرى عندها بيتها بوحدها وفاطمة الزهراء هي بغات بيتها وتنعس مع اختها في البيت، مالو؟ وهي وختها ياك غير ما يمكنش هاد البيت كاع ما غاديش يهز جوج نوامس، ونديرو ما غاديش يهز جوج نوامس. دير الناموسيه ديال جوج ياك اختها، وتنعس هي وختها في الناموسيه ديال جوج. على هاد الناس كاملين، هاد الاسر المغربية كاملين، كل بنت دايرين ليها بيتها، ساكنين ما عرفت فين. راه بيت واحد كاين كاع الا اقتضى الحال، كاين بيت البنات بوحدهم وبيت الولاد بوحدهم. هي وختها في بيت، ولا كان هذا كنهضر لك انا en général في الاسر المغربيه، كيكونوا جوج خواتات، جوج البنات في بيتهم، والبيت الاخر تا هو تيكونوا فيه الذكوره، الوليدات تا هما، الخوت الدراري تا هما في بيتهم، و les parents راه عندهم بيتهم خاص بهم. لا قالت لك لا، هي يسرى ما باغاش تنعس مع اختها في البيت. اذا كاين شي حاجة تما، علاش ما بغيتيش تنعسي حداك اختك فاطمة الزهراء؟ يعني على قبل اللايفات، بغيتيش اختك تشوف اللايفات ديالك. ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ما بغيتش نزيد نطول في هذا الموضوع، هذا موضوع اخر وخاصو فيديو اخر باش نهضر فيه، ما بغيتش ندير فيديو طويل. غير مهم سداري بوكريشه راه تفضح مع لبنى السريعه، وراه ما كاين لا حمل ولا حتى حاجه، لان صافي تفرشوا. والبارح ملي دارت كاينه واحد المداخله، وديك المداخلة راه غير من الطرف ديالهم، تتقول لهم صافي نتوما ماشي بالضرورة انكم تشاركوا الناس المتتبعين ديالكم كلشي وتشاركوا الحمل والمراحل ديال الحمل، ماشي بالضروره، يعني نتوما حرين. لا ماشي حرين اختي، هاد المتتبعه غادي من هذا المنبر ماشي حرين، وحتى السريعة وسداري بوكريشه ماشي حرين، لانهم المحتوى ديالهم اسره مغربيه، واسره مغربية من البداية ديال القناة ديالهم، من بداية المحتوى ديالهم كيشاركوا الناس كاملين، ومادام شاركوا الحمل من البداية خاصهم يشاركوا المتتبعين المراحل ديال الحمل باش يبينوا انهم صادقين، الحمل صادق غير كاذب. ولكن اللي خلال هاد الفيديوهات اللي تينزلوا من المتتبعين عرفوهم انهم غير كذابه ونصابه، داكشي علاش ولاو كيقولوا ماشي بالضرورة احنا نشاركوا المتتبعين. راه شكون اللي طلع لكم القناة غير المتتبعين؟ علاش شكون اللي هاد المشاهدة وهذيك المكازين اللي مشيتي شريتي ب 90 مليون شكون يهداها لك؟ راه المتتبعين اللي هداوها لك. كل ما كان المتتبعين كنتي غادي تجمع الفلوس وتشري مكازه ب 90 مليون. على القناة واليوتيوب شنو اصلا، شنو هي كاع اصلا؟ راه هي غير قناه، غير فيديوهات ومتتبع وصافي ومحتوى، هذه هي القناه. راه المتتبعين اللي تيخلصوك، راه ماشي شي حد اخر. المتتبعين اللي كيطلعوا لك مشاهده وكتخلص، اللي وليتي انت حر تشارك اللي بغيتي واللي بغيتي ما تشاركوش. لا، ملزوم عليك انك تشارك المتتبعين، يعني المحتوى ديالك هكا وبديتي خاصك تكمل. بديتو الكذبه، خاصكم تكملوا الكذبه، خاصكم تخرجوا تبينوا ان راها ماشي كذوب، راها حقيقه. هادشي اللي خصو يكون. المهم خوتي خواتاتي، هذا هو الفيديو ديال اليوم. اللي اول مرة كتدخل القناه، ما تبخلوش عليا بالاشتراك وتفعيل الجرس واللايكات وشي تعليق زوين من عندكم، وشكرا على التتبع ديالكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.